سراب منعم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله أعلم بخير العرب قاسم كل رتب محمد المحذب رجاء كل معدم. كل البلاد مذهبا شقوة ونصبا عن كل عبد مغرم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله وثبت الأركان وطيب الأزمان وهدم الأوثان وخر كل صنم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله وقد أقام العدل بأمر من تجلى فيه ومن تولى تقديسه أن وصمي. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله وأرشد الأنام وطرد الأوهام وبدد الظلام بنوره المؤمم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله وجاد الكفار وأقام الفجار وعبد السنارا الناجبار الأمم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله وصار خير المنجزي من أبد لأزلي برمح الدين المبتلي بالنكر والجهل الأمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله وصار خير مرسلين من أبد لأزلي برمح الدين المبتلي بالنكر والجهل الأمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله ووضح المنهاجا ونور الفجاجا وقوى معه جادا عن دينه المترم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله وقال للفلاح وفاز بالنجاح وبرضا الفتاح في بدئه والمختم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله وجاء بالإسلام وفاز بالإكرام في الجن والآنام رحمة للمنتكم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله وخص بالجهاد ومنهج الرشاد وذروة الأمجاد مشرفا بسلامي. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله وأهلك الأنداد وأبطل الأسفاد عن حبه وسادا من كل هذا الأكمل. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله وأهلك الأنداد وأبطل الأسفاد عن حبه وسادا من في هداه يقيم. لا إله إلا الله
القلب وشفاء لكل أمد سقيم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله وظهر خوارق ونثر حقائق ولما بوارق تنبئ أم أعظمي. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله محمد المختار ومصدر الأنوار ومجمع الأسرار فلا لرام الأكرام. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله صلى عليه الله بقدر ما أولاه وما به أسفاه من سره المكتم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله يا ربنا فاغفر لنا وتعفو عنا واكفنا وتتقبل سعينا بجاه طه الأفخم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله ولتكفي أن الخلفاء أولي الغنى وتوفى ونيرنا صوفا لدى اشتداد سلمي. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله ولتكفي أن الخلفاء أولي الغنى وتوفى ونيرنا صوفا لدى اشتداد سلمي. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله وهذه بشرى المحيب في مدح سيد الأعراب محمد آل الرتاب وباب كل مغنم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله أبغي بها سلاما والمنح الجساما ورتب العظام في مبدأ ومختم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله ونيل كل سنم وحوز كل كرم ورفعة في الهمم تقضي بنيل النعم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله واكشف لي برحم الحجاب ونجيه من العقاب وما له من صحاب بأحمد المقدم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله واكشف لي برحم الحجاب ونجيه من العقاب وما له من صحاب بأحمد المقدم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الله وصلي يا ربنا على الرسول بنا وصحبه ومن دنا وكل قابل مسلمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. سلام على برحام كل وجملته. سلام على برحام
إنسان مقلاتي سلام على برحمة قلبي زمانه سلام على برحمة روحي وجنات سلام على برهام بحر شريعة سلام على برهام بحر الحقيقة سلام على غوث الأنام وغيثهم سلام على برهام حاملي فيضات سلام على الشيخ المبارك دهره خليفتي ختم العارفين وسيلتي سلام على شيخ المعظم قدره خليفة عين العين من غير مريات سلام على بحر العلوم إمامنا سلام على برهام شمس الظهيرة سلام على برهام ذي الجود والتقى سلام على برهام جابري كسرات إليك أموري يا إمام رفعتها فمن أرتجي لم أنل منك بغياتي وأنت رجائي حيث ما كنت سيدي وأنت ملاذي في العمور ووداد وأنت لباسي أنت شربي ومطعمي وأنت حديث الدهر في كل لمحاتي سلامي على من كان للشيخ صاحبا وأهلا وجيرانا وأهل المودة وبلغ شقيق الشيخ مني تحية وهادي شفيعا مالكا أحلى صفواتي وبلغ عليا سيسي حبي وزيره عثمان فاروقا صدوق المحبات وبلغ سلامي مرشدي شعر شيخنا حماه عبا بكر رضا شيخ أفساتي معاذا وإبراهيم أفعل أمينه وبلغ إلى عبد الكريم تحية عليك سلام الحق في كل هالة وأهلك والأحباب في كل بلداتي سلام على برحام كل وجملاتي سلام على برحام إنسان لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
إلا الله نزل لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله زين لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله طلع البدر علينا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله تتجلى اليوم فينا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله مرحبا بالوفد وفود الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله شيخي أبداعي المدينة الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله مرحبا بشيخ جارك الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله مرتدى علما ودينا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله مرحبا بشيخ زارع الله الله لا إله إلا الله زين لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله منتدى علما ودينا الله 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 لا إله إلا الله قد رضينا بك شيخا الله الله لا إله إلا الله وابن شيخي قد رضينا الله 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 لا إله إلا الله لا إله الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله أمر بنا بك شيخا الله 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 لا إله إلا الله ابن الشيخ قد رضينا الله الله لا إله إلا الله وبنهج شيخنا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
Allah
وحق لك الحمد يروح كما النعماء ويعفو كما التضر ففضلك مغفور وجودك غامر ومنك بحر إنما جذر أسمد لك الحمد مولانا على كل حالتنا وحمدك أنه ما لنا من محالتنا لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله الله الله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ديمل ديمل mu ngi woon fi ديمل mu ngi woon fi ديمل mu ngi woon fi ديمل ديمل 20 000 la woon ah 10 000 20 000 la woon maa ko calculé moo dégg ma 10 000 20 000 la woon waaw 20 000 la nga calculé مطالبا من العبد إبراهيم ولياته الجلب الله لا إله ولياته الجلب الله لا إله أنا سينا مكارن يوم أنا يوم في رسول الله طه المقدس أمين الند والعباد أهلا المؤسسة الله لا إله الله لا إله إلا الله رسول وأصل الناس ماء وجندل على سكينة السماء مؤنسا देखो मां मैं इतनी मिनट को सब कार के साथ वो ये वो बने कि कितने बंदे दिन किसना हो बोल रहा हां देखो को बाइस भी रही كل حيث فأتى بدا للناس من مقدسا kamu la fa ko mar ñu ne amul loolu li bu ana nga bañ jël naa ko de ah li bu ana nga bañ jël naa ko de waaw waaw gis nga de loolu la def بأمر الله يأمر مبشرا نذيرا شكورا ذاكرا ومقدسا الله لا إله إلا الله مقدسا الله لا إله إلا الله هدى الله أقوى من كفروه أجلة وضلال قوما قد خلوه وطمسا الله لا إله إلا الله وطمسا الله لا إله إلا الله ألا فاذكروا الصديق ثاني عديدنا فقد أنفق الأموال أمار أنفسا لا إله أمار أنفسا لا إله إلا الله وحول إلى ذكر سراج ملاذنا وذا عمر الفاروق من لم يوسوسا لا إله من لم يوسوسا لا إله إلا الله فتأنس بنورين عثمان مادحا فقد باتت الأموال في الله منفسا لا إله في الله منفسا وحبي وسير البدر بابي علوم علي من أبي السبتين ليس المقلسا لا إله ليس المقلسا لا إله إلا الله إلى مطالبا من العبد إبراهيم واليات الزبور الله لا إله
بجاه رسول الله وصحبه اذكروا بنفس الكرب نفسا لا إله إلا الكرب نفسا لا إله إلا الله بجاه رسول الله وصحبه جملة فنفس كروب نفس الكرب نفسا لا إله إلا الكرب نفسا بجاه رسول الله وصحبه جملة فنفس كروب نفس الكرب نفسا لا إله الكرب نفسا صلاة وتسليم عليه بقدره مع الآل والأصحاب من تقدس لا إله من تقدس الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا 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 إله الناس ببر رؤوف حسبي به وكفاني حسبي به وبقاء حسبي بشيخ تجاني لا إله إلا الله ولا إله الناس ببر رؤوف حسبي به وكفاني حسبي به وبقاء حسبي بشيخ تجاني لا إله إلا الله ولا إله ألا قلبي له ومرامي وقال بي كل آلي ربي فذلك بيدا سرعة دون تواني لا إله إلا الله ولا إله ألا قلبي له ومرامي وقال بي كل آلي ربي فذلك بيدا سرعة دون تواني لا إله إلا الله ولا إله ألا لتسمكن الأهادي ولا توافدنا فاجعل فؤادك صخر ولا تذره كباني لا إله إلا الله ولا إله ألا وتشفني كل شكوى وتقضي هذه الأمان بجاه خير البرايا وجاه شيخ تجاني لا إله إلا الله ولا إله ألا وتشفني كل شكوى وتقضي هذه الأمان بجاه خير البرايا وجاه شيخ تجاني لا إله إلا الله ولا إله ألا وجاه شيخ واصلي والدي أهل المكان الهادي عبد الله بدات طول الأواني لا إله إلا الله ولا إله ألا وجاه شيخ واصلي والدي أهل المكان الهادي عبد الله بدات طول الأواني لا إله إلا الله ولا إله ألا مثل برقي مقامي صنعت في ذا زماني
مطلب إرث أصولي سرعة دون تواني لا إله إلا الله ولا إله إلا الله ثلاث ورد سواي رقني آل المعاني أتب الأبد مناه إذهافكم قرففاني لا إله إلا الله ولا إله إلا الله زكى سلام سلامي على ذهين الجنان من باب كل صحاب بدال كل آني لا إله إلا الله ولا إله إلا الله زكى سلام سلام على ذهين الجنان من بعد كل صحاب بدال كل آني لا إله إلا الله ولا إله إلا لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا إله إلا الله غدوت مع رجال الله أروح مع رجال الله أسير مع رجال الله إلى الخيرات بالله لا إله إلا الله لا إله إلا الله غدوت مع رجال الله أروح مع رجال الله أسير مع رجال الله إلى الخيرات بالله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولي سيس ممدوحين خليفة شيخ بالله فهاكم سيس ترحيبي رسول من رجال الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله صبور عارف بالله شكور دائما لله كبير الصمت والتذكير في أقواله لله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فصيح القول في الوعظ وينصر دائما لله يقول لنا عباد الله تقوى الله تقوى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فصيح القول في الوعظ وينصر دائما لله يقول لنا عباد الله تقوى الله تقوى الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله كريم الخلق والتقوى جواد الكف في الله تراه دائما يتلو كتاب الله لله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يحج البيت تقرارا يزور نبينا لله وقائل هذه الأبيات أسير العمر في الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أحمد نبي شعباني خديم زراكم لله صلاة مع سلام الله على المختار عبد الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فتل اسم العليين علي للرسول الله علي حرادني شيخي خليفة شيخ في الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فتل اسم العليين علي للرسول الله علي حرادني شيخي خليفة شيخ في الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله علي شيخ برحم وذا فل من الله تخاصيص من الله وتنبيه من الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا فرفر الله
moƴƴi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لك الحمد مولانا على كل حالة وحمدك عنه ما لنا من محالة الحمد لله وصلى الله وسلم على خير خلق الله سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم والخاتم المحمدية مولانا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وعن خليفة المطلق في العوالم العينية والغيمية أبي إسحاق مولانا الحاج إبراهيم ياس رضي الله عنه سيدي ومولاي الشيخ إبراهيم بن الشيخ محمد الماهي علي السيسي أطال الله بقاءكم مع كمال الصحة والعافية سيدي نور الدين بن الشيخ ماحي عليه السيسي أيدكم الله ونصركم سادة المقدمين سادة الحضور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه الكلمة فقط بإذن من سيدي الشيخ جلال الدين حفظه الله ورعاه وكلمتنا ليست إلا أن نعبر عن فرحنا عن مدد فرحنا نحن وجماعة أهل بوكي كلنا لديه شرف لحضور أمام هذا الشيخ الكبير لأن الشيخ إبراهيم رضي الله عنه كان يوصينا بحضور المجالس الذكر لا سيما إذا حضرها كبير والحمد لله نحن حضرنا في هذا المجلس ومعنا الكبراء الحمد لله وفي دار الكبير ونسأل الله تبارك وتعالى أن يطيل في عمر مولانا الإمام الناطق الرسمي باسم حضرة إبراهيم مولانا شيخ عبد الماحي علي السيسي ويحفظه كما حفظ ذكره الحكيم. إذن يا سيدي نحن ليس لنا كلمة أمامكم ولكن نحن وجماعتنا كلنا نطلب منكم الدعاء جميع أبناء الشيخ عبد الله جاء الذين هم ما أمكنهم المجيء حتى الجماعة كلهم ربما الكثير لم يحضر لسبب أننا كنا متسرعين في اغتنام هذه الفرصة للجلوس أمامكم لذلك الكثير من الجماعة لم يحضروا. إذن لكن نحن الذين حضرنا ننوب عن الجماعة الذين غابوا. إذن نسألكم الدعاء ونسأل الله تبارك وتعالى أن يمد في عمركم مع كمال الصحة والعافية ونطلب منكم أن تضمنوا لنا اتصال بمولانا الشيخ إبراهيم اتصالا بالانفصال إلى يوم القيامة وغرق في بحر محبته غرقة لا إذاقة بعدها إلى يوم القيامة. نحن ليس لنا طلب وليس لنا حاجة إلا أن نكون متصلين بشيخ إبراهيم رضي الله عنه اتصالا بلا انفصال. هذا ما نطلب منكم وبقية الحوائج كلها بعد هذه الحاجة وهي أكبر حاجة عندنا الآن. إذن باسم أسرة الشيخ عبد الله جاء وباسم هذه الجماعة ممن حضروا وغابوا كلهم يزورونكم ونحن على يقين بأن زيارتنا هذه مقبولة. نحن لا شك أن هذه الزيارة مقبولة. زيارة كما قال الشيخ أنها إما سيادة أو إما الزيادة أو إما السعادة ولكن نحن متأكدون بأن هذه الثلاثة كلها وجدناها في حضرتكم ولله الحمد ونطلب منكم الضمان كما قلنا آنفا. إذن قولوا وني شيخ إبراهيم جلال الدين بشيخ محمد الماهي علي السيسي hande en ngari ɗo weltare tan en ngari ɗo pour inde lesuru ceerno Abdoulaye Dia fof inde hadara Bogue o
eden bada mo ziyara eden ñaago Allah tabaraka wa taala yo Allah juurno balde jibnaɗo Cheikh Mouhamadou Mahi Hali Cissé yo Allah juurno balde ɓesnuma ko hono oɗo Cheikh Jalaluddin e Cheikh Nouruddin noon kadi mi ngi profité sëriñ bi di lay ñaan nga ñaanal ñu Seyd Mouhamadou Touré nga xam ne lii nii yëpp ay jéego yoo xam ne moo ko dox xam ne ñu ngi lay wax ne ku baax la ku bëgg lu baax la te loolu yëpp si seen buntu la lu baax rek lañ xam si moom te lu baax lu xam si moom tamit si yéen la ko tëbbee te loolu la ñuy wan daa iman te loolu lay fuglu daa iman lii nii yëpp tey jii nii dox na ci ay tànk yoo xam ne ay jéego yu rëy rëy kon ñu ngi ñaan ñu ngi sàkku si yéen ñaan ngeen ñaanal ñu tey ngeen ñaanal ko kon nu ko waxee waa bogg yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara ñi nga xam ne ñoo ñëw ak ñu ñëwul ñëpp bëggoon leen a ñëw mais nag dañoo yàkkamti woon rek ndax teew seen kanam xam ne ne teew seen kanam loolu noonu def sama réy la kon ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di leen gërëm bu baax a baax نطلب السماع على هذه عدم على عليكم جزاكم الله خير الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله ما كنا نؤمله آذاؤه بيننا فالحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله نهنئكم ونرحب بكم ونرحب بهذه الجماعة الذاكرة الشاكرة المادحة الفانية في الله تبارك وتعالى تأسيا واقتداء واقتفاء لآثار شيخهم ومربيهم شيخ عبد الله جاه قدس الله سره وأطال بقاء أولاده من بعده سائرين على منهجه الذي هو منهج الذكر والشكر والفناء في ذات الحق تبارك وتعالى والاجتماع فيه اجتماعا لا انفصال بعده. هذا الذي ورثتموه منه لا شك أنه شيء عظيم، لا شك أن هذه الوراثة وراثة جليلة تدل على أقدام أولياء الله الصالحين. إن الله تبارك وتعالى بعظمته وبجليل كرمه ما اتخذ صاحبة وما اتخذ ولدا وإنما اتخذ أولياء وأولئك هم الذين يولونه بالذكر وبالفناء فيه. هذا النهج المستقيم الذي هو نهج الذكر والتذكر وهو نهج الحضور في الله تبارك وتعالى من غير غيبة هو نهج أولياء الله الصالحين. فمن اقتدى بهم على هذا المنهج وتشبث بأذيالهم فلا بد أنه يصير منهم. قال الإمام الغزالي رضي الله عنه: كن من الصالحين فإن لم تستطع فادخل في جماعتهم حتى تعد منهم. وهذه الاجتماعات ثمرتها هو أن ندخل في حضرة الحق تبارك وتعالى اقتداء وتأسيا بأولئك الصالحين. فمن اقتدى بهم وانتهج منهجهم لا بد أن يصيروا إلى ما صاروا إليه وهو رضوان الله تبارك وتعالى ورضوان من الله أكبر. وهذه الاجتماعات ثمرتها أن نزيد في الاعتقاد وفي الانقياد. الاعتقاد محله القلب والانقياد محلها الجوارح. فلنعشق الشيخ رضي الله عنه عشقا تاما كعشقه في رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولنتحقق من هذا العشق ولنظهره بمظاهر الاقتداء. ومن وفق لمحبة الشيخ ووفق للاقتداء به فقد وفق لكل خير ولكل سعادة. كان أحد الأكابر ممن تبع الشيخ إبراهيم يقول أن من رزق محبة الشيخ فقد رزق السعادة كلها، فما عليه إلا أن يتولاه ويقتفي بآثاره. تولى الشيخ وقف
وحيث راح فرح فالله قاد به الفلاح. فمن وفق لاتباع منهج الشيخ من غير ميلان أو من غير عرج إلى غيره فإنه لا بد أن يصير من خاصة الأكابر، لأن الشيخ قال حالفا حلفت يمينا أنني لا يحبني سوى أسعد والعكس في حال بغضي. هذا الرجل العظيم الذي لا يحبه إلا سعيد، تلك المحبة إذا تحققت في قلب مريد أيا كان لا بد أن تكون الجوارح تبعا للمحبة منقادة إلى ما يحب ذلك الشيخ، ومن وفق لذلك فقد وفق للسعادة. فإني أهنئكم أيها السيد أحمد جاه، وأهنئ هذه الجماعة على ما هم عليه من الذكر والتذاكر. هذه من علامات بزوغ الفيضة، أن يكون الناس في ذكر بلا انقطاع، أن يكون الناس في فناء وفي بقاء جامعين للكمال، لأن الشيخ يقول وإنما الكامل من قد جمع بين المقامين فهذا من سعى. وكل ذلك يسبقه محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنها قوت القلوب والأرواح والأشباح، فلا مندوحة لرجل عن محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا الاجتماع يجب أن ينتج ويثمر محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم في القلوب ومحبة الله تبارك وتعالى. وهذا الاجتماع هذا هو أصله. كان الشيخ يقول أن شهر رمضان وشهر مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا اجتماعنا نحن اجتماع في ذات الله تبارك وتعالى. فالحمد لله الذي وفقنا وهدانا لهذا، ونسأله تبارك وتعالى أن يمن بالزيادة، وأن يمن بمحبة الشيخ رضي الله عنه، وأن يمن بالاقتداء به، وأن يمن بإدخالنا في زمرته وبإدخالنا في ضمانه الذي لا يتخلف، وأن نكون من خدامه وشبابه وجيرانه الذين ضمن لهم سعادة الدارين والرفعة والعلو والمعرفة وكامل السعادة. إذا دخلنا في هذا الضمان فإننا وجدنا السعادة بأكملها، وهذا هو غاية المراد. فإذا تشبثنا بأذيال الشيخ فقد تحققنا ووجدنا المراد كله. فنسأل الله أن يجعلنا ممن فازوا بهذه الرفعة. نرحب بأخينا الشيخ محمد نذير ابن الإمام حسن سيسى رضي الله عنه، فقد وصل لتوه، وهذا ختام المجلس وهو بركته. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يمن علينا ببركات الآباء والأجداد، وأن يثبت أقدامنا على نهجهم القويم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ngi leen di tatagal, ngi leen di ndokkeel, ngi sant yàlla bu baax ci guddi yu tedd yi nga xamante ne mooy guddi màggal juddu yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Résultat màggal gi yëpp mooy ñun ñëpp buñ ciy génn ñu fekk ne ñu ngi ci yëkkatiku ci jikko, yëkkatiku ci xaal, yëkkatiku ci maqaama, yëkkatiku ci àddina, yëkkatiku ci kanam yàlla, yëkkatiku ci diina. loolu mooy résultat bi gën a màgg. tudd yàlla yi baax na, waaye résultat bi lañ ci soxla. ommatu baax na, waaye résultat bi lañ ci soxla. ut sëriñ baax na, résultat bi lañ ci soxla mooy ñi mujj nekk ay jaamu yàlla xaqiqatan. daje yëpp bu ci bakkan amee cër rek amatul benn njëriñ. daje yi liñ ci soxla mooy ñun ñëpp ñu jëlee ci pas-pas bu wér, te loolu xol bi mooy barabam, ak ommatu bu wér ci gannaaw Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. bu ñuy dajale ay may ba dajeeg Baay daje nañ may gi lépp. Abdullahul Sayyid daan wax ne in tuwaffaq li hubbihi moom Baay fusta fawzan wa lazimta alhuda wa kunta saida. bu la yàlla di dëppale ba dëppale la ba nga bëgg Baay, texe nga, da nga sax ci njub, te yow yaay nekk borom ak texe dëgg. foofu nag boo fa yeggee lu des mooy nga méngoo Baay rek. Baay boo ko méngoo ànd ak moom fu mu jaar nga jaar fa, yaa ngi ànd ak mbaax, yaa ngi ànd ak mbégte. ndax leer googu ñu doon dégg ba Baay wàccee mooy leer gi moo formé wu wàccaat. leer googu nag fu mu ne ku fa ñëw am leer, fu mu romb Baay fa leer, te leer googu mooy Baay. yàlla na yàlla dimbali ñu bëgg ko, yàlla nañ ko topp,
yàlla nañ ànd ak moom yàlla nañ ko doyloo yàlla nañ ko roy jotaay yi yàlla nañ ko yàlla nangul suñu rëcc yu jugee ci ñun barke julli ci yonent bi ak barke toog ngir yàlla nañu ko jañal lépp li ñuy faat muy ay àq wala muy njub yoo xam ne dañ ko waroon a taxawee ci barke màggal yonent bi yàlla nañ ko yàlla jañal mboolem damm yi nekk ci ñun yàlla na ko yàlla jañ ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci barke barab bii ñu koy màggalee ci barke borom barab bii ndax jëf yenn saay barab bi màgg wala jamono ji màgg jëf ji màgg amul benn sikk ne barab bii barab bu màgg la ndax Baay moo ci wax ne wa saaqa rijal al xayri id yaqsudunaha wa alhama sahbi dawqa kulli raqaiqi góor yi la yàlla ommat ñu jublu barab bii nga xam ne waxoon na bu yàgg ne yàlla na ko yàlla sàmm mu ànd ak kóolute ànd ak dal ba nga xam ne mbooleemi xeetu nit yi dañ fiy jëriñoo wa tajaalu misri hadihi mutma'innatan tasuusu bilad allahi lam yanxuha karbu wa tahdi biha ajnaasa xalqika kulliha ala ragmi anfin min munaawin wa man yasbu comme barab bi màgg na waaye jamono ji dara gën a koo màgg ndax mooy guddi yu barke yooyu nga xam ne ci la yonent bi feeñ ci barke loolu ci barke xarkanam yu tedd yi xarkanam yu màgg yi doomi wàllu yàlla yi Cheikh Mouhamed Nazir mi ngi nii Cheikh Mouhamed Nouruddin mi ngi nii Seyd Ahmad Dia mi ngi nii Seyd Baye Cheikh mi ngi nii Seyd Mouhamed Touré Seydi Ali Cheikh Abdullahi ak ñi fi toog ñëpp nga xam ne amul benn sekk ne ñëpp ay wàllu yàlla lañ ndax ñëpp yàlla rek moo leen dajale te yàlla rek lañ méngoo te yàlla rek la ñuy tudd barke bi yàlla def ci kenn ku nekk yàlla na yàlla defee ci barke boobu suñ faje aajo zahir ak baatin ci jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam aajo yuñ tudd yàlla nañ ko yàlla may aajo yi nga xam ne bëgg nañ ko te xamuñ teggin bu ñu koy ñaanee yàlla nañ ko yàlla may ak yu gën a bëri yoo xamante ne ñu ngi ko làq te mënuñ koo wax yàlla xam na ko dégg na ko te moo ko mën a faj yàlla nañ ko yàlla fajal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa bi hurmati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam بحرمة الشيخ وبحرمة ضريح الشيخ وبحرمة الشيخ التجاني رضي الله عنه وبحرمة صلاة الفاتح اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا ليلى وكبير ذا جدارا وما قلت